ما قصة الصيحة في رمضان؟ نحن على أبواب رمضان، وقد جاءت أحاديث تدل على أن رمضان إذا جاء يوم الجمعة أو جاء نصفه يوم الجمعة، منتصفه كان يوم الجمعة، ستحدث صيحة في رمضان ويحدث هد في رمضان. فما هي قصة حديث الصيحة في رمضان؟ هذا ما سأبدأ به مجلسي هذا، وأبين هذا الحديث وقصته، ثم بعد ذلك أدخل معكم إلى موضوع الحديث الموضوع. طيب، هذا الحديث أولا أقرأه عليكم ثم أبين شيئا فيه. هذا الحديث مروي عن فيروز الديلمي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يكون في رمضان صوت. قالوا: يا رسول الله، في أوله أو في وسطه أو في آخره؟ قال: لا، بل في النصف من رمضان. إذا كان ليلة النصف ليلة الجمعة يكون صوت من السماء يصعق له 70,000 ويخرس 70,000 ويعمى 70,000 ويصم 70,000. قالوا: يا رسول الله، فمن السالم من أمتك؟ قال: من لزم بيته وتعوذ بالسجود وجهر بالتكبير لله. ثم يتبعه صوت، والصوت الأول صوت جبريل، والثاني صوت الشيطان. فالصوت في رمضان، والمعمعة في شوال، وتميز القبائل في ذي القعدة، ويغار على الحجاج في ذي الحجة، وفي المحرم. وما المحرم؟ يعني وما أدراك ما المحرم؟ أوله بلاء على أمتي وآخره فرح لأمتي. راحلة في ذلك الزمان بقتبها ينجو عليها المؤمن خير له من دسكرة تغل 100,000. هذا الحديث يتداوله الكثيرون اليوم، ودب الرعب بسبب بعضهم، ومثله أحاديث كثيرة تتداول اليوم، وما أسهل ذلك التداول، وينتشر الحديث آلاف المرات. فأردت أن أجعل مقدمة حديثي إليكم اليوم هذا الحديث، وأبين لكم أن هذا الحديث موضوع مكذوب على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبالتالي ندخل إلى الحديث الموضوع وما قصة الحديث الموضوع. هذا الحديث يعني أخرجه الطبراني في الكبير من طريق أحمد بن عبد الوهاب بن نجدة قال: حدثنا عبد الوهاب بن الضحاك قال: حدثنا إسماعيل بن عياش عن الأوزاعي عن عبدة بن أبي لبابة بهذا السند. وأخرجه من طريق الطبراني ابن الجوزي في الموضوعات. الإمام ابن الجوزي له كتاب في الموضوعات جمع فيه الأحاديث المكذوبة والموضوعة وشديدة الضعف جدا جدا على النبي صلى الله عليه وسلم، وقال: هذا حديث لا يصح. إذن ابن الجوزي قال: هذا حديث لا يصح. قال العقيلي: عبد الوهاب ليس بشيء. وقال العقيلي: هو متروك الحديث. وقال ابن حبان: كان يسرق الحديث، لا يحل الاحتجاج به. وقال الدارقطني: منكر الحديث. وأما إسماعيل فضعيف، وعبدة لم يلق فيروزا، وفيروز لم يرى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقد روى هذا الحديث غلام خليل عن محمد بن إبراهيم الشامي عن يحيى بن سعيد العطار عن أبي المهاجر عن الأوزاعي، وكلهم ضعاف للغاية، وغلام خليل كان يضع الحديث. إذن هذا مختصر شديد جدا لطريقة علمائنا في نقد الحديث، وأن علماءنا تحدثوا عن هذه الأحاديث وقالوا إنها مكذوبة وإنها موضوعة. إذن اطمئنوا أيها الإخوة أن هذا الحديث مكذوب، وصيغته مكذوبة، وطريقته ليست من طريقة أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم،